يا الله على الطفش، ما في شيء اسويه والاجازة شوية وتخلص. خليني اروح على التليفون. لا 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 لا. ها، بقي بالعراق الاجازة شهرين. ها، انا عراقي، انا عراقي يا ناس، انا عراقي، انا عراقي يا ناس. لك شنو هذا الطفش؟ ما في شيء بالتليفون، شنو نسوي؟ الغدا جاهز. شنو هذا الغداء؟ قصده الدجاج، ايش يعني؟ فين الدولمة؟ فين المسكوف؟ لحظة، انت ليش صرت عراقي؟ انا بروح العراق. يلا خلنا نروح العراق. لوين رايح؟ رايح العراق. ليش؟ ايش فيه؟ باقي عندهم في الاجازة شهرين. لازم تطلب العلم، يكون عندك معرفة مشان العلم يلا نروح العراق. يلا. يبا. يلا خلنا نروح العراق يبا. يلا يلا. يلا خلنا نروح العراق.